بتخلفش او اللي عايزه تخلف بتيجي بيزيد سموع في المنطقه هنا. لو دخلنا كل قبه انت من الاحتجاب بالحنه دي هتلاقوا هتلاقوا ان هي عارف صلاه الجمعه بتيجي بتحني ايديها وبتحط على صوره اللحظه في الحيطه او تمسحها في الحيطه عشان خاطر عمليه الخلفه او عمليه الزواج. وفي نفس الوقت اقامه الشموع او ايقاد الشموع في الاركان الاربعه. يعني الاركان الاربعه بتاعت الارتباك هتلاقوها موجوده. يعني تيجي في الارتباك هتلاقي لسه الشموع موجوده لحد دلوقتي.